السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم منى من مطبخ اتعلمي واعملي بايدك. هنعمل النهاردة فراخ مشوية، فرخة مشوية يعني. هوريكم التتبيلة ونتبلها ونسيبها 24 ساعة في التلاجة، وتاني يوم بإذن الله نبتدي نشويها. لو انت عايزة هتستعمليها في نفس اليوم، يبقى تسيبيها 6 ساعات في التلاجة في التتبيلة بتاعتها، بس يستحسن ان انت تخليها 24 ساعة. هنبدأ مع بعض. الخلاط ماشي اهو، تحطي فيه قطايه وفلفل، فلفلايه حامي اهي. مش عايزه الفلفل عادي. بصله. عندك هنا التوابل، بصي دي توابل فراخ من عند العطار، وبودرة بصل وتوم وفلفل اسود وبابريكا وجنزبيل كزبرة. دي التوابل اللي هي المشكلة اللي انا عملتها معاكم، بسيب لكم الرابط تحت. وده الملح. تمام، هنحطهم هنا. عندنا ليمون اهو، معلقة كبيرة. عندنا شوية خضرة برضو. خلاص، هنبتدي نحط مية، كوباية مية، عشان بس الخلاط ايه يتحرك. هنبتدي نضربهم مع بعض. كده خلاص. هنيجي بقى هنا، دي معلقتين من صلصة الشوي اللي انا عملتها برضو. هبقى اسيب لكم الرابط تحت بتاع الايه، التوابل وبتاع صلصة الشوي. عندنا هنا الفرخة، طبعا انتي غسلاها كويس ومنقوعة في ليمون وخل. هتجيبي كده وتقومي عاملاها خروم في الصدر اهي، من كل حتة كده، وبرده في الافخاد. تمام. اول حاجة هناخد اللي هي صلصة الشوي دي، وتقومي مدخلاها في الفرخة كده من جوه. اهم حاجة دي الاول يعني، فاهمين اهي. احطي كمان، تملي هنا في الجيب ده، املي شوية، دخلي بالمعلقة كده برضو كمان الناحية دي. بعد كده بقى هنقوم حاطين عليها الايه، الخلطة اللي احنا عاملينها في الخلاط اهو، شايفينها؟ قومي بقى حطاها، والله ريحتها جميلة جدا اهي. يعني اغمسيها كده تبقى مليانة عشان ينزل يبقى فيه تحت كمان اهي، شايفاها؟ بس استنيها بقى 24 ساعة في التلاجة او 6 ساعات لو انتي مستعجلة. هنغطيها بالبلاستيك ده شوية اهو، وتشيليها في التلاجة. مش هيجرالها اي حاجة تحت الرف اللي تحت الفريزر، او في الرف العادي تحت خالص. المهم في المكان اللي ايه، المهم انها في التلاجة وبس اهي. شايفة؟ ان شاء الله بكرة نرجع ونحطها في الشواية ووريها لكم هتطلع شكلها عامل ازاي. اتمنى لكم يوم سعيد. لو اول مرة تشوفي قناتي اعملي لي سبسكرايب وفعلي الجرس، ونرجع تاني بعد 24 ساعة عشان نشوي الفراخ. ورجعنا تاني يوم اهي، بعد 24 ساعة في المحلول بتاعها في النقع. فهنبتدي بقى نركبها في ده وندخلها في الشوايه. هنبتدي هنا نركبها الاول اهو،
بتشيلي الاول الحاجه دي اللي عليها عشان ما تنحرقش ايه على طول يعني، تاخد سواها. شايفين لونها عمل ازاي من الايه التوابل اهو. طبعا عندك هنا الحاجات بتاعتها اهي بنحطها جواها، جواها. ونجيب نجيب الخله، بنجيب الخله كده اهي، تربطيها اشبكيها بس جامد عشان الحاجه ما تخرجش بس منها وهي بتلف. تمام اهي. نجيب التانية برضو كده في الجلد مش في الدهن. ونقوم قافلينها جامد. تمام اهو. شايفين؟ هنشيل بس برضو دول كده عشان بس ما تنحرقش ايه وما تبقاش استوت. خلاص اهو. هنبتدي نركب ده، نبتدي نركبها اهي. تدخليها تزنقي المشبكين كده فيها جامد. خلاص جيبي المشبك التاني اهو، بتركبيه برضو وتزنقيه جامد كده. تيجي تقفلي. تمام. هي بقى تلف في جوه في الفرن وهتتشوي وما تخرج. اوريها لكم شكلها عامل ازاي. هنعمل السلطه البلدي عبال ما هي الفرخه خلاص استوت يعني، بس هنعمل السلطه وبعدين ايه نقدمها ونشوف هيبقى شكلها عامل ازاي. هناخد معاهم بقى فلفلايه رومي عشان نسيناها اهي. طبعا كل الخضار ده مغسول. خلاص انا ما عنديش خيار فمش مهم يعني متعطليش نفسك عشان ما فيش خيار. تمام. خلاص عندنا هنا ليمون اهو وخل زي معلقه كبيره. عندنا ملح وكمون وشويه شطه السوداني. وعندنا ميه متلجه شايفين اهو. فتشيها تيجي نقلب
نبتدي نقلب. شايفين زي بتاعه الكبابجي بالظبط اهو، بس من غير خيار ومن غير خضره لان ما عنديش بصراحه. يلا نطلع الفرخه وهشوف ونشوف هتبقى عامله ازاي ونقدمها مع السلطه. كده خلاص الفرخه خرجت من الفرن، ودي السلطه البلدي، وهنا دي الهريسه. هبقى اسيب لكم الرابط تحت في صندوق الوصف. لو اول مره تخش قناتي اعملي لي سبسكرايب وفعلي الجرس واعملي شير، وبألف هنا وشفا، وكل سنه وانتم طيبين. مع الف سلامه.